دونك مانون لي بروبريتي دين دومي دروات اذا الخواص ولا الخاصيه ديال نصف مستقيم. دونك غنبداو بلي زيليمون دي دومي دروات. دونك عناصر ديال نصف مستقيم. دونك اون ا دو زيليمون برينسيبال اللي هما قلنا دو بوين سي لو بوين ا اي لو بوين بي. دونك ا بي اي لا دومي دروات دوريجين ا اذا الاصل ديالها هو ا لان هذيك النقطه اللي محدوده فيها الجهه اللي محدوده فيها اي باسون بار لو بوين بي. دونك هنايا إليميتي اذا الإليميتي دو سو كوتي اذا غير محدوده من هذه الجهه. دونك الجهه اللي كتكون محدوده فيها اللي كيكون فيها لوريجين تندير فيها كروشي والجهه الاخرى كندير فيها بارونتيز. دونك هنايا غير محدوده من هذه الجهه دونك غندير بارونتيز ومحدوده من هذه الجهه. اذا ما كاينش هذه الكتابه محبوسه بحال هكا مثلا ندير هنايا ا وهنا ندير بي هنا مقلوب لا نقلبهم ندير الجهه لوريجين هو كنبدا به كنحبس من هنا واخا تيكون عندي هذا مقلوب وهنايا ب واخا تيكون بادي من بي وغادي لا كنبدا بي لوريجين اللي كان هو ا هو بي وكنكتب ا. دونك ما كنقلبش الروموز هادو كيبقاو فيكس ديما كيبقى هنايا كروشي وهنا بارونتيز وكنبدل هنايا لوريجين هو اللي كنحطو الاول وكنحط لو بوين او بيان كي باسون بار هذاك لو بوين اللي كاينه اللي عندي تماك. دونك غنمشي دو دومي دروات اوبوزي نصفين مستقيمين متقابلين. دونك غنشوفوا ou bien les conditions pour qu'on a deux demi-droites opposées. Donc on a OA et OB sont deux demi-droites opposées. Donc premièrement خاصني يكون عندي deux demi-droites différents. Donc هاد لا demi-droite d'origine O او ا اذا كيبدا من او طالع الفوق ياك. لوطخ او بي اذا حتى هو بادي من او وغادي لتحت او بي سي لا دومي دروات او ا هذه هي او ا هي هذه كامله للفوق او بي هي هذه اللي لتحت. دونك هاد لي دو دومي دروات سون اوبوزي. دونك بوركوا دونك كار ايلزون ميم اوريجين او. دونك حدهم من نفس الاصل اللي هو او ميم اوريجين هي او او ا او بي ميم اوريجين ها même origine OA OB. Donc premièrement première condition on خاصنا 3 ديال لي كونديسيون. دوزيامون ميم سيبور. شنو سيبور؟ العربيه هو الحامل اذا خاص يكون عندهم نفس الحامل. اذا هنا ميم سيبور السيبور اللي عندي هنايا هو الحامل هو لا دروات اب بي عندهم نفس الحامل هو لا دروات اب بي. هاد جوجهم كاينين فوق من لا دروات اب بي. دونك قلنا لا دومي دروات اي اون بارتي دين دروات دونك هي جزء من المستقيم. دونك هاد لا دروات كامل الجزء الاول ديالها هو او ا la première demi-droite et deuxième demi-droite c'est OB. donc c'est deux parties اذا بجوجهم كاينين في نفس السيبور اللي هي لا دروات اب. دونك نفس الحامل كيهزهم هما بجوج. اذا مثلا عندي هنايا في هذه الحاله او ا اي او بي ne sont pas opposés. اذا ماشي متقابلين. علاش؟ حيت ما عندهمش ميم سيبور ما عندهم نفس الحامل كل وحده عندها حامل. الحامل ديال هذه هو لا دروات او ا وهذا كامل وهذه لا دروات او بي. اذا ما عندهمش نفس الحامل دونك ماشي اوبوزي. الحاله الاولى اللي كانت عندي هنايا ميم اوريجين. دونك هنايا عندي ا او اي او بي هاي ا بادي من ا او اذا هاد لا دومي دروات اي لا دومي دروات او بي. اذا هاد لي دو ne sont pas opposés. هاد لي دو دومي دروات علاش؟ حيت اي نون با لو ميم اوريجين ما عندهمش نفس لوريجين. هذا لوريجين ديالها هو ا وهذا لوريجين ديالها هو او. اذا ما عندوش ميم اوريجين دونك نو سون با اوبوزي. الا ما كانش عندي غير واحد في هاد لي 3 كونديسيون دونك ميمكنش ليا نقول هاد لي دو دومي دروات سون اوبوزي. دونك هاد لي دو نو سون با اوبوزي ا او اي او بي كار اي نون با لو ميم اوريجين. هاد دوزيامون كار اي نون با لو ميم سيبور ما عندهمش نفس الحامل كل وحده عندها حامل ديالها خاص به. صافي. troisièmement un seul point commun qui est l'origine. خاص يكون عندهم نفس او نقطه مشتركه وحيده اللي هي لوريجين. مثلا بالنسبه لهذه الحاله عندي ا او اي بي او ياك. اذا النقطه المشتركه بيناتهم شكون هي او. كاينه او وكاينه او ولكن هذيك او ماشي هي لوريجين خاصها تكون هي لوريجين. اذا النقطه المشتركه الوحيده بيناتهم هي لوريجين لو بوين. دونك مثلا عندي ا او اي بي او. اذا عندي هنايا بوين كومان بيناتهم وبين النقطه المشتركه هي لو بوين. كاينه او هنا وكاينه او هنايا ولكن هاد او ماشي هي لوريجين خاصها تكون بوين كومان الوحيده بيناتهم هي لوريجين. اذا هذا لوريجين ديالها هو ا وهذه لوريجين ديالها هي بي. اذا ما عندهمش ميم او بيان عندهم بوين كومان اللي هي différent de l'origine ماشي هي l'origine. صافي. دونك هاد لي 3 كا لي 3 بوسيبيليتي دونك ما يمكنش يكونوا دي نومبر اوبوزي. اذا لما كانش عندي غير كونديسيون من هاد لي 3 دونك ما يمكنش نقول ان هذيك لي دو دومي دروات سون اوبوزي. صافي مفهوم. ان اعجبك محتوى القناه تفضل بالاشتراك معنا ولا تنسى ضغط الجرس للتوصل بجديدنا.